السلام عليكم ورحمة الله. برحب بكل اللي بيشوفني ويتابعني على قناتي حياة أسماء. احنا النهاردة هنعمل بقية الأسئلة علشان بس ما اسيبش أسئلة ما اكونش انا رديت عليها، لأن الأسئلة كانت كتير جدا. جاني سؤال بيقول لي السؤال الأولاني: أنا عندي فراخ بلدي هجيني عمرها 4 شهور، وجبت كتاكيت بلدي هجيني برضو جمبيز دلوقتي عمرها 4 أيام 10 ايام، انت اسيبهم مع الفراخ التانية، يعني على عمر كام؟ كمان ازاي افرق بين البط البلدي والمسكوفي؟ هناخد الاسئلة حتة حتة. السؤال الاولاني: هو عنده فراخ بلدي مهجن 4 شهور. 4 شهور يعني كبار، يعني ما شاء الله قربوا يبيضوا، ورجع جاب كتاكيت مهجن وجمبيز عمرهم 10 ايام. بيقول امتى اسيبهم مع بعض؟ اقول لا، ما تسيبهمش مع بعض، يعني ما تسيبهمش مع بعض، لان الفراخ دي كبيره قربت تبيض خلاص، فدي تفضل لوحدها، والفراخ اللي هي الصغيره دي يعني اللي عمرها 10 ايام دي تفضل لوحدها، تتربى لوحدها، ما تلخبطهمش على بعض، لان دي كبيره خلاص قربت تبيض ودي لسه كتاكيت. ده السؤال الاولاني خلصناه. السؤال التاني: افرق ما بين البط البلدي والمسكوفي. اول مخلط صفاته ايه؟ لاني اشتريت بط والتاجرة قالت لي ده بلدي، وبعد ما دفعت ثمنه قالت لي ده مسكوفي. حلو اوي، وكنت جايباه عمر شهر وفيهم عمر 50 يوم. هو دلوقتي ريشه بدأ يطلع، بس اشكال الجسم مختلفة. يعني انا عايزه اقول البط البلدي او البط السوداني غير البط المسكوفي. البط المسكوفي وهو صغير شكل البلدي، بيدي شبه للبلدي وهو صغير، يعني في الاختلاف طبعا بسيط، لكن كل ما بيكبر هتلاقي البطة المسكوفية بتعرض معاك، لانها بتنمو وجسمها بيملى قبل البطة السودانية تلاقيها ضعيفة وبتنمو او بتكبر بالبطيء جدا، وتلاقيها صغيرة فبتاخد وقت. لكن اما المسكوفي ما شاء الله اليومها بيبقى بيومين وبتبقى حلوة وبتكبر وبتعرض، وكل ما تكبر صدرها بيفرش ويعرض اكتر وتملى، وتلاقي الورك ورك والصدر صدر، فهي مختلفة كل الاختلاف في الجسم وفي الشكل وفي الطعم كمان. كان السؤال بيقول انا عندي بط بيبيض وبيرقد على البيض، وللأسف الفراخ بتروح تبيض في نفس المكان، في نفس مكان البيض بتاع البط اللي راقدة عليه، وساعات ترقد جنبها والبيض بيبوظ، وما ينفعش اعزلهم لان مفيش عندي مكان ينفع لما البطة تبيض تاني، وقبل ما ترقد على البيض اشيل البيض وافرش لها تبن وفي اوضه تانية، ولا لو ايه، ولا تنقلها يبوظ ولا ايه يعني. انا عايزه اقولك البطه لما بتبيض في مكان، لا صعب انك تنقليها، لو نقلتيها البطه استحاله هتنام في مكان تاني، يعني حتى لو حد قالك انها ممكن تنقلها عادي وهتنام، هقولك لا. البطه بيضت في مكان ورقدت في مكان، خلاص سيبها في نفس المكان ده. طب هتقولي لما الفراخ بتروح تبيض على البيض والبيض بتاع البطه هيبوظ، اقولك سيبيها الفراخ تبيض، سيبي الفراخ تبيض على البيض، ما تشيليش البيض، لان انت لو شيلي الفرخه معلمه المكان من البيض ده، لو شلت البيض هتبتدي تنطور البيض في اي حته، تبيض البطه تبيض البيض في اي حته، هتنطره على الارض في اي مكان، فبالتالي الدنيا هتبوظ كده. فانت سيبي البيض، الفراخ هتبيض على البيض، كل يوم روحي شيلي البيض بتاع الفراخ، اول ما البطه هتخلص بيض هتقوم نايمه على البيض، قومي انت قافله خالص على بيض البطه وهي نايمه كده، الفراخ مش هتبيض على البطه، اقفلي عليها خالص، وحطي شقه ولا كرتونه حطي فيها قش وحطي فيها بيضه رقوده، تبقى علامه للفراخ، والفراخ يبيضوا في نفس المكان دي. الفراخ هتيجي تبص تلاقي في بيضه ما تشيليهاش، علميها باي حاجه وحطيها كده رقوبه للفراخ، كل ما الفرخه تيجي تبيض هتلاقي الكرتونه بالبيضه دي هتقوم رايحه بيضه في الكرتون، وسيبي البيضه لما تقدم علميها كده عشان ما تتلخبطش في بيض الفراخ، واقفلي على البطه دي. الحل السليم بتاع ايه؟ بتاع البط اللي رقد. انا عندي بطه باضت 20 بيضه وما زالت بتبيض، وانا مش عارفه اشيل البيض اما ترقد ولا اسيبه، وده اول مره ليها، اعمل ايه؟ قوليلي اعمل ايه. انا عايزه اقولك ما شاء الله، يعني البطه بتبيض اول مره، ما شاء الله ما شاء الله، يعني ربنا يبارك لك فيها. سيبيها، انت سيبي البيض في المكان اللي البطه بتبيض فيه،
افرشيه قش ورصي البيض كويس. هي لما تخلص بيض هتنام لوحدها، ما تشيليش البيض، لان انا لسه قايله الكلام، لو شلت البيض بتاع البطه وقلت هاخده عينه وبعدين ارصه لها، لا مش هينفع. طول البطه ده المكان البيت بتاعها اللي هي منظمه لنفسها مهيئه لنفسها، بتبيض في نفس المكان اللي هو بيتها، اما تخلص هتقوم نايمه لوحدها. بس يعني ما فيش فيها اي مشكله، والبطه هنا هي بتعمل كل حاجه بنفسها، بتبيض وربنا يسهل وتقوم نايمه ان شاء الله. فسيب البيض مكانه. جاني سؤال تاني، بيقول لي لو سمحت، عاوز اسألك سؤال. عندي بط مسكوفي عمره شهر ونص، بس هو بيمشي شوية ويقعد تاني وهو كده متكسح، بس انا بجري وراه كده وامشيه، بيمشي بس اكله ضعيف وكسلان كده، اعمل ايه؟ هي بتقولي نوران بتقولي ازيك يا حبيبتي، ازيك يا سمسمة، انا بحبك جدا وانا والله بحبك، ربنا يا رب يديم المعروف المحبة ما بيننا يا رب. انا عايزه اقولك البط المسكوفي كسلان، لما تلاقي البطه كسلانه كده، يعني ايه كسلانه ما هيش نشطه، تقومي على طول جايبه كبسه مضاد حيوي وحاطه في الميه، وبعد كده هتجيبي خميره وتحطي في الميه، او تحطي في العلف، بس بدل هو كبير كده يستحسن انك تحطي الخميره في الميه. دوبها في الميه، الخميره بتفتح نفس البط على الاكل وتنضف الامعاء من اي حاجه. بس اول حاجه حط له كبسوله مضاد حيوي، يعني لو لقيتيه كسلان قوي حط له الصبح واخر النهار كبسولتين 2 كفايه في اليوم. وبعد كده حطي خميره وعسل اسود، هتلاقيه حلو قوي لانه فاتح شهيه وجميل جدا وهيشجعه على الاكل، علشان المضاد الحيوي هينشطه ويفوقه، بحيث انا بحبش البطه اللي هي كسلانه او بتمشي بالعافيه دي، ما بحبهاش. ودايما الفشه تكون ناشفه، علشان ايه لو في اي حاجه في عظم البط ما تخليش الرطوبه بقى تقضي عليها او انها تزودها. وبعد كده علشان نشد عظم البط ونعمل له سيوله في الدم، بعد كده اسبرينتين في الميه دي، قوم وحطهم في الميه، هينشط العظم بتاع البطه ويجري الدم فيه. جاني سؤال تاني، بيقول انا جايبه، حبيبتي بتقول انا جايبه بط مولر بقاله اسبوع بس حجمه زي ما هو، ده طبيعي ولا المفروض بيكبر في الوقت ده؟ هو كان عمره 21 يوم والوقت بقاله اسبوع عنده. هنضيف 21 يوم على الاسبوع 27، يعني قولي 28 يوم النهارده. يعني لا، البط المولر بالذات بيجي معاكي بسرعه، يعني لما بتاكلي البط الاكل بيبان عليه والحجم بيكبر زي ما احنا قلنا، هو بياكل كتير جدا وبيكبر بسرعه. فانت لو حاسه ان هو ضعيف او يعني زي ما هو صغير، لا احطوله بقى فاتح للشاي، بحيث ان هو مع ان البط ده بالذات يعني ما شاء الله نفسه بتبقى مفتوحه على طول، يعني هو بس ما بياكلش امتى لو كان في ميكروب عنده في امعائه، حاجه في التنفس، يعني عنده برد، عنده حاجه، عنده الله قدر الله اسهال، ده الحاجات دي هي اللي بتمنعه من الاكل. فانت يعني عند 28 يوم حط له مضاد حيوي في الميه، وبرده حط له العسل الاسود وحط له الخميره برده، الحاجات دي هتنشطه وتخليه ياكل تفتح، يعني 28 كبير لا ما يبقاش صغير. سؤال تاني، الفراخ البيضاء بقالها شهر واكبر واحد فيهم بيجيب نص كيلو وعندهم برد وعطس شديد، مع اني مدفياهم، اعمل لهم ايه؟ هو البرد هو اللي بينزل وزن الفراخ، يعني البرد ده صعب جدا جدا، وعايزه اقول يعني حتى مهما نعالجه بياخد وقت كبير، فلما حتى يبتدي يطلع من جسم الفرخه هو بيأثر عليها فبيقلل من وزنها، ففعلا يعني البرد صعب. فعايزه اقولك يعني هم عندهم اول حاجه حط لهم شاي بليمون، وحط لهم ودقوا لهم اسبرين وحطيه في الميه، حط لهم مره ولا مرتين، وخلي الشاي بليمون دافي ما تخلوهوش بارد، وبعد كده حط لهم مضاد حيوي. يعني الحاجات دي بتاخد وقت، البرد ده بياخد وقت، مهما تدي من ادويه هو بياخد وقت، وممكن يطلع من الفراخ ويرجع يرد تاني في ساعتها، وممكن ياخد وقت ويسيب اثر في الفراخ، وكل ده بيأثر على صحة الفراخ والنمو بتاعها والوزن بتاعها. فانت اديلهم شاي بليمون ودقوا اسبرين وحطيه في شاي دافي، شاي بليمون باسبرين دقيه وحطيه، وبعد كده مره ولا مرتين في اليوم، حطيه مرتين في اليوم، بعد كده اديلهم مرتين في اليوم مضاد حيوي.
يعني هي البرد عايز جرعة البرشام دي 3 ايام، حط لهم 3 ايام وريحي، وبعد كده هنشوف هيعمل ايه. بس اول لما تحط لهم حاجه تحط لهم اي بتاع برشام، حطيه في الميه، عطشيهم عشان تضمني ان هم يشربوه. الاسبرين حلو جدا للبرد، والمضاد الحيوي نفس الشيء. جاني سؤال بيقول لي انا عندي فراخ بلدي عمرهم 6 شهور ووزنهم قليل، ولسه لحد دلوقتي ما بشروش بالبيض، وانا باكلهم نفس الخلطه اللي انتي قلتيلي عليها، يا ريت تقوليلي اعمل لهم ايه. نور الهدى، يعني الفراخ 6 شهور المفروض هما دلوقتي يعني ما شاء الله يكونوا خلاص يعني اوضه البيض اكتمل، ويكون الفرخه تقيله. يعني زي ما قلت لكم الفرخه لما تيجي تبيض بتتقل خلاص، يقربوا تبيض 6 شهور، يعني المفروض خلاص يبقى شاري الوقت بيض. فانا عايزه اقول لك حط لهم بقى فيش غير حل واحد اللي هو الرز الشعير. يعني انا قلت لك على الخلطه وتحطها لهم، بس انا مش عارفه هل الفراخ بتاكل الشهيه بتاعتها مفتوحه ان هي بتاكل ودن اللي حصل كده وتشبع، يعني بتتغذى، ولا هي اكلها نقر نقر وخلاص. فانت حط لهم رز شعير، ويخلط لهم خضره برضو، يعني يخلط لهم الرز الشعير ما بنحطوش على ميه ولا حاجه، مادام هما الوقت قربوا يبشروا بالبيض، يعني المفروض 6 شهور خلاص يعني قد البيض اكتمل، فانت هتحطي رز شعير، اكليهم رز شعير. ولو جبتي اكل مجنون ولا حاجه دخلي فيها الخضره، ويعني طقه كده وطقه كده، ما يعني طقه رز شعير وطقه من الخلطه اللي انت بتعمليها، وحطي الخضره عليه. فان شاء الله رز الشعير يعني كفيل لوحده، بس ان هو يخلي الفراخ تكون ربية. بجد بجد رز الشعير والله العظيم ومضمون 100%، وعن تجربة يعني احنا مش من دلوقتي، من سنين طويلة قوي. يعني لما تيجي واحدة جارتي تقولي البط كله باض الا هي البطة ما باضتش، فقلت لها ايه، اقول لها هو ما فيش حل غير رز الشعير، احبسها مع الذكر واعلي فيها رز شعير، وبعد كده لما هتاكل وهتشبع هتلاقيها قرت بيض. فان شاء الله ربنا يسهل ان شاء الله ويبيضوا، لان هم خلاص الفتره دي ما تقولش الشتاء، هم مش لا مادام هم فراخ صغيره لسه ما بادوش وخلاص قربوا يقفلوا 6 شهور، عايزين بس تغذيه كويسه جدا جدا، هتلاقوهم كله بيض طول الشتاء. جاني سؤال بيقول لي البط المسكوف عمره 2 شهور وعنده اسهال ابيض، وايه نوع الاكل المناسب في السن ده؟ انا عايزه اقول لك البط المسكوفي مختلف في اكله عن اي حاجه تانية. يعني البط ده هتحط له، انا بالوقت بحط له في السن ده هو ذره ناعم مع علفه تسمين، علفه ناعمه. ما البط ما بيختلفش في نوع العلف، يعني اي نوع علف تحطه له مش زي الفراخ. احنا الفراخ بالذات ما بنلبخش عليها في نوع العلف، يعني هي واخده نوع علف معين ما نلبخش ونديلها لا نوع علف تاني. لكن البط ما بتفرقش، البط ما بيفرقش اي نوع علف تحط علف مع ذره ناعم مع عيش مدقوق. دي بجد بجد التوليفه دي وهي كده ناشفه البط ياكل يملى الحصاد يشرب ميه، بجد خطيره. والبط المسكوفي بالذات ليه عنايه عن اي نوع تاني من البط. اما الاسهال الابيض انا كنت قلت اللي هو البقدونس، ان احنا نغلي البقدونس ونضيفه على سقايه ميه صغيره ونسقي البط او الفراخ، وممكن وديله مضاد حيوي برده، وديله شاي بليمون، يعني كل ده اديهوله برده، لان اختيار البط المسكوفي غالي جدا، وواحد بيحب تربيته والله. عندي سؤال تاني، الفراخ البلدي باضت 2 يوم بس وقطعت، مش عارفه ايه السبب. الفراخ هي لو فراخ لسه بتبيض لاول مره باضت 2 يوم وقطعت، فمش مشكله، هترجع تاني ترد تاني تبيض. لو الفراخ دي يا جماعه بتبيض لاول مره هترجع ترد تاني تبيض، مفيش فيها اي مشكله وما تقلقيش يعني. جاني سؤال تاني، عندي بطه بلدي سوداني بتبيض بس مفيش بتبيض بس ما بترقدش على البيض، اعمل فيها ايه ولا اذبحها وخلاص؟ يعني لو هي مثلا هيفت اول مره باضت اول مره وما رقدتش، مش معنى كده انك تذبحيها، يعني اديها فرصه تانية، سيبيها اكليها تتقل تاني وسيبها مع الذكر، ربما المره التانية تنام ان شاء الله. يعني والله ان كانت حصلت عندي، وكانت البطه فضلت مرتين تاكل في ولادها، الله اكبر، يعني بتبقى حاجه ظاهره وحشه جدا. وانا كنت اتعقدت منها وقلت خلاص خلاص، فالحمد لله يعني ربنا كرمني، لقيتني كل شويه احط لها اقص لها المنقار بتاعها، وكنت زعلانه جدا لانها بطه كانت السلاله بتاعتها جميله جدا. فانت اديها فرصه تانية،
يعني سيبيها ما يهيفت مرة، لا سيبيها المرة التانية بقى اكلها كويس بقى مع الذكر ان شاء الله ربنا يكرمك وتنام تاني. جاء سؤال تاني، عندي فراخ بيضة عندها 25 يوم وعينيهم بتوجعهم، اعمل ايه مع اني منظفة تحتهم كويس؟ عينيهم بتوجعهم، ما هو دايما وجع العينين ليه اسبابه، ممكن يكون البرد، من كتر البرد ما عندهم بيوجع عينيهم وتلاقيهم عينيهم بتدمع. لو الفرشة بتاعتهم ماهيش نظيفة، الفرشة بتطلع ريحة صعبة جدا، تعمل شعطان في بتضر الجهاز التنفسي بتاعهم، فبتضر عينيهم لانها بتعمل ريحة، بتعمل وجع في العينين جامد. فانت بتقولي لا ده ولا ده، اديهم مضاد حيوي قبل ما عينيهم تقفل، خاصة لو عينين الفراخ قفلت لا هياكلوا ولا هيشربوا لانه مش هيشوف، فانت عطشيهم جامد واديهم مضاد حيوي. جاي سؤال تاني، البط المسكوفي والسوداني بيتذبح عمري كام شهر؟ المسكوفي بيتذبح على 6 شهور النتاية، لكن الذكر بيعوز يستوي شوية ينشف. يعني هو ما شاء الله ممكن النتاية تجيب لك على 6 شهور او على 5 شهور تجيب لك 4 كيلو 4 كيلو ونص، وده حصلت عندي بجد. الذكر ما شاء الله ما شاء الله، انا كنت عملت فيديو هو عندكم في القناة عن ذكر البط المسكوفي، كان جايب 6 كيلو ونص في 6 اشهر، كان جايب 6 كيلو ونص او 6 اشهر ونص تقريبا. انا برضه حطاه على القناه عندي برضه، يعني ما شاء الله. بس البط المسكوفي النتايه تستوي قبل الذكر، لان الذكر عشان بيجيب وزن اتقل فيعوز ينشف، اللحم بتاعه ينشف كده ويستوي. فالذكر ممكن تذبحيه على 7 والنتايه على 6 او على 5 بالظبط، علشان ندي فرصه للحم البطه تستوي وتنشف وطعمها حلو. ده كان لسه نخلط للبط المسكوفي على كام يوم. انا قلت البط المسكوفي احنا نديله علف صافي عشان نأسسه صح. قلت لكم البط المسكوفي او البط السوداني او اي نوع من البط لازم ولابد يتأسس صح يا جماعه. التأسيس يعني نأكله علفه صافي ما نلخبطش عليه، بحيث ان هو بيقدر يقوم بقى على رجليه ويقوم يفرش صدره ويقوم يعرض ويقوم يعني يتربى صح. فاحنا بنديله علف صافي. البط المسكوفي من 15 يوم ل20 يوم علفة صافي، تبتدي تضيفي له بقى بعد كده ذرة ناعم على عيش على علف، وبنزود نسبة العلف، وبنحط نسبة صغيرة من العيش ونسبة صغيرة من الذرة تدريجي بقى، ان احنا بنهيئه بعد كده ان احنا هنزود ده وده تدريجي. بعد كده بيفضل هو ماشي على الخلطة دي لغاية اما يبقى نص تقفيله كده، هتبتدي بقى تحط له كل حاجه ما عدا اللهم صل على النبي، ما عدا تحط له كل حاجه ما عدا الرجيع. الرجيع لا، لان هو معروف الرجيع يعني لا احنا بنلجأ له في البط اللي هو بياكل بشراهه، والبط ده لما بيكون عندي كده كتير فبندي نسبه رجيع، مش لا بندي نسبه رجيع. لكن المسكوفي الواحد يعني انا بحس المسكوفي راقي شويه عن اي تربيه من تربيه البط. يعني ليه؟ لانه بيفيدني اكتر. المسكوفي بيفيدني والسوداني بيفيدني، بس المسكوفي بيفيدني اكتر من السوداني، ان هو بيرمي لحمه اكتر فهيديني وزن اكتر، فالواحد هيعرف يربح من حواليه. فعشان كده الواحد يعني زي ما تقولي كده البط ده بنرفهه في الاكل شويه، يعني بنضيف له العلفه تفضل ماشيه معاه على طول. مهما تضيفي له في اكل لابد انك ما تستغناش على العلفه، انك بتكافئي المسكوفي ده بالعلف. ان انا دايما بقول بكافئ المسكوفي بالعلف، لانه هو لصالحي، بينفعني، بيعود عليا بالخير وبسرعه، وقت حلو جدا لما بيصح بجد ملوش حل. والسوداني لما بيصح برضه، لان بس السوداني ما بيدينيش الوزن اللي المسكوفي بيديهولي. فكده كده العلف ما تقطعهاش، والذره والعيش في اي حاجه ضيفي كل حاجه الا الرجيع. كده خلصت الاسئله بتاعتنا. معلش سامحونا ان الفيديو طول شويه، بس انا كنت عايزه اخلص كل الاسئله دي بحيث ان انا ارجع اعمل فيديوهات تانية، لان في اسئله تانية على اخر فيديو هرد عليها ان شاء الله. ما تنسوش اللي ما عمليش اشتراك في القناه يعمل لي اشتراك، يعمل لايك، يفعل الجرس. كانت معاكم اسماء من حياه اسماء، اشوفكم بالف خير. صلوا على رسول الله، على النبي صلوا، صلاتنا توصلوا ونترفع درجات نمشي بها في ظله.